بسم الله الرحمن الرحيم. كان لدينا لقاء جيد مع سعادة السفير الولايات المتحدة الامريكية في بغداد حول التباحث. طبعا هو اللقاء الاول بيننا بعد استلام سعادة السفير مهامه في بغداد، للتباحث حول عدة امور. تدرون جميعا لا يحتاج الى توضيح بان للولايات المتحدة الامريكية دور مهم في عملية تحرير المناطق الخاضعة الان تحت سيطرة داعش، وبالتأكيد هذا الدور ولدى الولايات المتحدة أيضا دور كبير من حيث الجانب الإنساني في العراق، من حيث المنح المقدمة للعراق. لهذا التواصل مع السفارة الأمريكية في بغداد هو أحد أهم الإجراءات التي تخدم عملية الاستجابة الإنسانية لعمليات التحرير القادمة، وكذلك لعمليات خدمة النازحين حاليا، وبالتأكيد للعمليات العسكرية. نحن بجانبنا بصراحة ناقشنا عدة أمور. أهم هذه الأمور هي كيفية وإجراءاتنا في مسألة التهيؤ من الناحية الإنسانية للنزوح المتوقع جراء عمليات تحرير نينوى. بالتأكيد تدرون أن عمليات تحرير نينوى على الأبواب، وهذه العمليات سوف تنتج عنها عملية نزوح. نحن تباحثنا في هذا الجانب، جانب المساعدات التي من الممكن أن تقدمها السفارة، وكذلك تباحثنا حول الدروس المستنبطة صراحة من عمليات تحرير الفلوجة وعمليات تحرير الشرقات وكيفية استخدامها. بالنسبة للعملية إجراءاتنا كالآتي: هناك تنسيق جيد مع حكومة الإقليم، هناك تنسيق جيد مع محافظات الإقليم حول كيفية الاستجابة الإنسانية، هناك تنسيق جيد مع محافظات صلاح الدين ونينوى وكركوك، والإجراءات الميدانية جارية على قدم وساق في مسألة بناء المخيمات، في مسألة تهيئة الخزين اللازم لعملية الاستجابة. هناك لدينا تنسيق جيد مع قيادة العمليات المشتركة، وسوف تكون هناك فريق مشترك للعملية للاستجابة الإنسانية من خطوط التماس وخطوط الاشتباك إلى مراكز الإيواء. سوف تكون هناك تسهيل إجراءات جيدة إن شاء الله في مسألة التدقيق الأمني، وسوف تكون هناك إجراءات جيدة أيضا في إبقاء النازحين في أماكنهم وفي بيوتهم وعدم خروجهم كنازحين، إبقاء المدن والقصبات التي سوف تحرر إن شاء الله بإبقاء الناس في بيوتهم كما كانت الحالة في الشرقات. طبعا الحالة في الشرقات جدا مفرحة لنا كوزارة الهجرة، لأن أصبحت هناك عملية تحرير مدينة كبيرة دون أن ينزح من المدينة أثناء عملية التحرير، في الأسبوع الذي حصل فيه التحرير دون أن ينزح أي عائلة. وبالعكس أصبحت هناك عودة للعوائل بعد 24 ساعة، وهذا إجراء جدا جيد مقارنة بعمليات التحرير في المناطق الأخرى. مرة أخرى الشكر والترحيب بسعادة السفير، لكن أقول لكم سعادة السفير سوف يصرح للإعلام ولكن لا يستقبل الأسئلة. إذا هناك أسئلة سوف تكون موجهة إلينا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If you'll forgive me, I'm going to speak in English so that I can be clear. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعذروني سوف أكمل باللغة الإنجليزية. I've had the great pleasure this morning of having my first meeting with His Excellency the Minister to begin my personal discussions about the coordination of humanitarian efforts as we prepare for the liberation of the city of Mosul and the Nineveh province. كان لي شرف اللقاء بمعالي السيد الوزير والنقاش والتباحث بخصوص التهيئة الإنسانية والاستجابة الإنسانية في موضوع تحرير الموصل وحملة تحرير الموصل. But as the Minister has pointed out, the discussions for the planning for the humanitarian assistance to people who will leave Mosul between the government, the United States, the United Nations, and other international organizations is already long-standing, ongoing, and quite strong. ومثل ما أشار معالي السيد الوزير فإن الإجراءات والتباحثات والنقاشات فيما يخص موضوع الاستجابة الإنسانية والتهيئة الإنسانية بين حكومة العراق الموقرة وحكومة الولايات المتحدة الأمريكية والأمم المتحدة وبقية المنظمات الإنسانية ذات الصلة، فهي كانت وما زالت وستبقى مستمرة في هذا الصدد. And we believe that the goals of the United States as we look toward the liberation of Mosul and assistance to people who might be forced to leave are the same goals as
the ministry, and all of Iraq. وهدفنا هو تقديم افضل المساعدات الانسانيه سواء كولايات المتحده الامريكيه، وايضا هذا الهدف بالنسبه لحكومه العراق وايضا وزاره الهجره والمهجرين في هذا الصدد، التركيز نحو المساعده الانسانيه للناس اللي ممكن ان ينزحوا من عمليه الموصل. The first goal is to liberate Mosul, Nineveh, and all of Iraq from Daesh. الهدف الاول هو تحرير الموصل وكل اراضي العراق من سيطره داعش الارهابي. And the second goal is to make sure that the people of Iraq are as well taken care of and properly taken care of with the help of the international community as we can do. والهدف الثاني هو أن شعب العراق وأهل العراق يتم التعاطي معهم والاستجابة لهم بأفضل طريقة ممكنة، سواء نحن كحكومة الولايات المتحدة الأمريكية وأيضا كمجتمع دولي. And we have provided over the past 2 weeks an additional $181 million to the government of Iraq and international organizations specifically for humanitarian assistance in connection with the operations to liberate Mosul. ونحن خلال الأسبوعين الماضيين قمنا بتقديم أكثر من 180 مليون دولار كمساعدات إنسانية إضافية من قبل الولايات المتحدة الأمريكية وكمنحة إنسانية للتهيئة الإنسانية والاستجابة الإنسانية فيما يخص بالأخص موضوع تحرير الموصل. A third goal that we have is to help the government of Iraq set the conditions for the safe and quick return of internally displaced people to their homes. والهدف الآخر هو أيضا مساعدة حكومة العراق الموقرة في خلق وتهيئة الظروف المناسبة للاستجابة السريعة والآمنة لاستقبال النازحين وسرعة عودتهم إلى أماكنهم. And as His Excellency the Minister mentioned, in the most recent campaign in Sharkat, people began to return very quickly within 48 hours of the liberation of Sharkat. ومثل ما قال أشار معالي السيد الوزير أنه الناس النازحين قاموا بالرجوع إلى الشرقات في أقل من 24 ساعة. In other parts of the country that has been a bit more difficult, and the United States has been involved, for example, in Ramadi, in removing the explosives and the bombs left behind by Daesh, and have removed a large amount of explosive material to make it possible for people to return to Ramadi. وفي أماكن أخرى من العراق كالرمادي فالولايات المتحدة الأمريكية أيضا فاعلة ونشيطة جدا في موضوع إزالة العبوات الناسفة والمتفجرات الغير منفرقة وأيضا خدماتها في هذا المجال لسرعة عودة الناس إلى أماكنهم. And I pledge to His Excellency the Minister and to all the people of Iraq the continued support and cooperation of the government of the United States for the government's efforts and for the efforts of the international community and the United Nations to make sure that this potential crisis surrounding the liberation of Mosul has the least effect on the citizens of Iraq as possible. وأنا أتعهد كولايات المتحدة الأمريكية كسفارة أمريكية كمجتمع دولي بتقديم كل الدعم الممكن والدعم المستمر لحكومة العراق الموقرة أيضا لوزارة الهجرة والمهجرين في سبيل التعاطي مع الكارثة الإنسانية المحتملة ممكن أن تنتج عن العمليات العسكرية في الموصل. So, Mr. Minister, we look forward to continued cooperation, and we will continue to prepare and help the government of Iraq prepare to deal with the crisis that we expect, but looking forward to the eventual liberation of Mosul, the rest of Iraq, and the return of all Iraqis to their homes. ومعالي السيد الوزير نحن نتطلع لاستمرار التعاون الوثيق فيما بيننا والتهيئة المستمرة لمنع حدوث أي كارثة إنسانية محتملة وأيضا مساعدة حكومة العراق والوزارة وشعب العراق في هذا الصدد. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا معاليكم. شكرا لكم.